بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله هتكلم في الفيديو ده عن إزاي تجيب السورس كود بتاع اللينكس كيرنل وإزاي تبيلد السورس كود ده وإزاي تبدأ تست على السيستم بتاعك. طبعا البيلدينج بتاع السورس كود بتاع اللينكس كيرنل يعتبر من أهم الحاجات اللي أي كيرنل ديفلوبر بيعملها بشكل يومي كتير جدا. وأنت محتاج تبيلد السورس كود مش فقط لو أنت بتديفلوب في الكور بتاع اللينكس كيرنل، أنت محتاج تبيلد السورس كود حتى لو أنت بتبني كيرنل موديولز. الرسمة التوضيحية دي بتوضح بالظبط كل حاجة انت محتاج تعملها من البداية تماما، من أول ازاي تجيب السورس كود وازاي تبيلد السورس كود وازاي تكونفيجر السورس كود بتاعك. وبعد ما تخلص ومعاك الباينري اللي هي بتاع الكيرنل نفسها ازاي تقدر تست الكيرنل باينري دي. المفروض التستنج بتاعنا زي ما وضحت قبل كده هيبقى دايما جوه QEMU. فأول خطوة محتاجين نعملها اللي هو إن احنا نجيب السورس كود بتاع لينكس كيرنل. ال URL ده اللي هو بتاع الكيرنل سورسز ده الريبو بتاع لينوس تورفالدز زي ما هو اسمه واضح هنا. فأول حاجة تعملها إنك تعمل git clone وتكوبي دي. أنا طبعا أكيد يعني عملت خلاص كوبي الريبوزيتوري لأنها كبيرة جدا فأكيد مش هعملها خلال الفيديو، فهيقول لي إنها already exists. هي دي لينكس kernel sources. فزي ما أنت شايف كل ما الفولدرز دي السي sources جواها بتاعتها، فكل السي sources دي اللي هي بتاعت لينكس kernel. فدي أول خطوة. تاني خطوة بقى إنك تبدأ تكونفيجر اللينكس كيرنل. أنا كنت وضحت قبل كده إن في two systems بيبيلدوا الكيرنل اللي هو الكي بيلد والكي كونفيج. الكي كونفيج لازم يتعمل الأول، لازم أنت الأول تكونفيجر الكيرنل وتحدد وتقول للكيرنل إيه بالظبط الأوبشنز اللي أنت هتكومبايل بيها. الكونفيجريشن ده دايما بيحصل عن طريق إنك تعمل مثلا make menu config اللي أنا كنت وضحتها قبل كده. المشكلة في فكرة make menu config إن أنت ده معناه إن أنت هتمشي على اوبشن وتقعد تختار منهم. فأنا غالبا بحاول أختصر الطريق وأبحث عن أي configuration file يكون جاهز فعلا، يكون خلاص فيه كل options تم اختيارها وإن هو make sense شوية. فأنا دايما لما باجي بختار نفس configuration file اللي موجود على الهوست ماشين بتاعتي. يعني مثلا أنا شغال أوبونتو، فأوبونتو هم خلاص عملوا compilation للكيرنل، فأنا عارف إن هم عملوها واختاروا options كويسة، فأنا دايما باخد الconfig file بتاعهم وأعدل فيه وعايز أعدل فيه. أي أوبونتو ماشين لو جيت تشوف مثلا فولدر اللي اسمه سلاش بوت هتلاقي ان سلاش بوت جواها زي ما هو واضح هنا، هتلاقي جواها 3 حاجات واضحة جدا: الانت تايم ديسك اللي هو الفايل ده، والفي ام لينوس اللي هو الفايل ده، والكونفج اللي هو الفايل ده. طبعا انا لما اقول فايل ده معناه ان هو الفايلز اللي بتبدأ بالبريفكس اللي هو config، او الفايلز بتبدأ بالبريفكس الانت تايم ديسك، او الفايلز بتبدأ بالبريفكس في ام لينوس. ايه بقى التلات حاجات دي؟ اولا الفي ام لينوس دي عبارة عن الكيرنل باينري نفسها، دي فعلا الباينري بتاع اللينكس كيرنل نفسها. الانت تايم ديسك دي عبارة عن فايل سيستم صغير جدا، يعني هو شكله شبه بالظبط السلاش بتاعك، هتلاقي ان هو كأنه روت وموجود جواه الاي تي سي وموجود جواه اليوزر وموجود جواه البن والاس بن اند سو اون. استخدامه ده في المستقبل هبقى نتكلم بالظبط هو ايه السبب ان انت محتاج يبقى عندك انت تايم ديسك. الكونفج بقى هو ده الفايل اللي انت لما تيجي تبيلد بيبقى اسمه دوت كونفج اللي بيبقى موجود عندك في سورس. يعني مثلا كمثال لو انا شفت الفايل ده، الفايل ده نفس بالظبط الفايل بتاع المرة اللي فاتت اللي هو كان دوت كونفج، اللي هو بيبقى بيحدد بالظبط الاوبشن بتاعتك ايه اللي بتساوي واي وايه اللي بتساوي ام وايه اللي بتساوي ان وهكذا. ده الكونفج فايلز دي هي الكونفج فايلز اللي لما الكيرنلز اللي موجودة دي حصل لها كومبايليشن، الفايلز دي هي اللي استخدمت عشان تكمبايل الكيرنل. فانت دايما هتلاقي ان الكيرنل فيرجن اهو موجودة هنا، وتلاقيها موجودة برضه هنا، وتلاقيها موجودة هنا. فالتلات حاجات الاسماء بتاعتهم بتماتش، التلات حاجات دول جايين كلهم مع بعض. يعني الرام ديسك ده جاي مع الكيرنل دي، جاي مع الكونفيج فايل ده، وهكذا. فدايما لما باجي اشتغل اول حاجه بفكر فيها اعملها ان انا اخد كونفيج فايل من الكونفيجز دي واستخدمه كبيز لي. انا هنا مثلا انا عايز اعرف ايه الكيرنل اللي شغال على السيستم بتاعي، فبعمل كده. فدي مثلا انا شغال 4.1 اللي هي RC3+. فانا كل اللي هعمله ان انا عايز اخد الحاجه المقابله ليها، الكونفيج المقابل اللي هو ده.
فبروح واخده اقول كوبي سلاش بوت اقول له config وبعد كده uname -r واقول دوت config. ده معناها ان انا عايز اكوبي الفايل ده من المكان بتاعه اللي هنا اللي هو الكونفيج فايل اللي حد خاص كريته ليا من المكان ده واحطه في دوت config في الفولدر اللي واقف فيه. فاصبح دلوقتي انا عندي فايل موجود فعلا جوه اللينكس كيرنل دي، واصبحت اللينكس كيرنل بقت بري كونفيجرد خلاص، يعني اصبح الكونفيجريشن اوبشنز بتاعتها جاهزه. فاصبح الجزء بتاع اللي هي الكي بيلد الكي كونفيج سب سيستم اتعمل خلاص، فانا ما عدتش محتاج اكونفيجر. لكن لو انا فعلا حاسس ان انا مثلا الكونفيج فايل ده عايز اعدل فيه شويه حاجات، ساعتها ممكن تعمل ميك منيو config وتعدل، او ممكن ان انت تفتح الفايل مباشره وتبدا تعدل بايدك. دي مش مشكله يعني، بس الافضل انك تعملها بمنيو config عشان هيحصل اوفر لاي حاجه بتعملها بايدك كده كده، وعشان انها بتtrack الdependencies between different options. فده الجزء بتاع الكي config. الجزء بقى بتاع الكي build، الهدف الاساسي بكل اللي انت بتعمله ده انك تكريت الباينري ده. فانت مثلا لو جينا نشوف الباينري ده نوعه ايه، ده عبارة عن فايل عادي جدا معلوش read permissions وموجود في سلاش بوت. لو جيت تشوف مثلا الفايل ده نوعه ايه، ده compressed فايل. طبعا config معروف ان هو text فايل عادي. انا كل الوظيفة اللي انا بحاول اعملها خلال البيلدينج بتاع الكيرنل هو حاجة واحدة بس، ان انا ابيلد باينري اللي هو ده، ان انا ابيلد الفايل ده. فايل اسمه بيزت ايمج، دي الكيرنل بتاعتي بالظبط، دي اللي انا محتاجها عشان ابدا استخدمها تيست مع QEMU. فانت بتبيلد دي عن طريق انك تقول make -j، هنقول مثلا 8 بيزت ايمج. -j دي اللي هي عدد الثريدز بتاعت الميك فايلز اللي هتشتغل، فيعني ممكن نتجاهلها دلوقتي، تقول بيزت ايمج بس. الطبيعي انك لما تيجي تبيلد الكيرنل زي ما احنا كنا وضحنا قبل كده في الفيديو ده مثلا، ان اللينكس كيرنل بتاعتك بتبقى مكونه من جزئين، اللي هو الكور بتاع الكيرنل ده والكيرنل موديولز دي. فانت لما بتيجي مثلا تقول ميك بيزت ايمج، يبقى انت كنت عايز تعمله انك تبيلد الكور بتاع الكيرنل بس، مش عايز تبيلد الموديولز كمان. وده في الحاله اللي انا عايزه، انا مش مهتم قوي ان انا بيلد الموديولز دلوقتي. الكيرنل لحد ما معظم الحاجات اللي انا محتاجها عشان اشغلها هتبقى موجوده فيها، واي موديول انا مش هبيلده انا مش هستخدمه اساسا. واقول ميك بيزت ايمج، هي تاخد فتره طويله، وطبعا انا مش معقول استنى كل الفتره دي، فانا عملت لها كومبايلنج فعلا. فعشان كده هتلاقي ان مثلا في فايل فعلا عندي موجود جوه arc x86 boot بيزت ايمج. الفايل ده موجود تحت arc x86 لان انا ببيلد ال x86 architecture. هو باي ديفولت لما تيجي تكونفيجر دايما الكيرنل بتلاقي دايما بالديفولت الهوست ماشين، وبقى اساسا واخد config شغال على الماشين بتاعتي، والماشين بتاعتي x86، فعشان كده هو بيكايد الفايل تحت x86. دلوقتي اصبح انا عندي خلاص الكود بتاع الكيرنل. جت الخطوه الاخيره اللي هو انا دلوقتي عندي الكود بتاع الكيرنل اللي هو ده، انا بقى عايز اديه QEMU واشغله فعلا. ده نعمله بقى ازاي؟ طبعا الخطوات كلها واضحه في الرسمه هنا، انك بكل بساطه تشغله عن طريق الكوماند لاين ده. فنكتب الكوماند لاين ده. اول حاجه طبعا ان انا اقول QEMU system x86، بعد كده اقول له مثلا ان انا عايز memory 1000، وبعد كده اقول ان انا عايز الهارد ديسك اللي هو ubuntu.image، وبعد كده الخطوة الأخيرة إن أنا أقول له بقى الكيرنل اللي أنا عايزها تبقى شغالة إيه. فالكيرنل بتاعتي دي هي اللي أنا كريتها من شوية، اللي هي تحت لينكس arc x86 بيزت ايمج سوري boot بيزت ايمج. في حتة ناقصة دايما أنا ما بذكرهاش في آخر لحظة، اللي هي append console equals tty is 0
root equals div sda1. append دي بتمثل الكوماند لاين اللي كانت بتشتغل بيه. انا غالبا هوضح بالظبط ايه هو الكوماند لاين وبيشتغل ازاي والحاجات دي في المستقبل، بس حاليا كل اللي انت محتاج تعرفه في الكوماند لاين ان انا كل بقول له ان انا عايز الاوت بتاع الكانل يبقى TTY0. TTY0 ده اللي هي السيريال بورت، واروح قايل QEMU انا عايز سيريال بورت على الستاندرد اي او. ستاندرد اي او اللي هو يبقى الاوت بتاع نفس التيرمينال اللي انا شغال فيه. بالتك انت زي ما هو واضح هنا QEMU اشتغل اهو، وفي نفس الوقت دي السيريال بورت بتاع QEMU الانستنس دي، فدي الماشين اللي شغال فيها لينكس كيرنل وده السيريال بورت. وكده انت فعلا يبقى شغلت فيرشن ماشين. طبعا احنا ممكن نسيبها تشتغل براحتها، بس من وجهة نظرنا احنا المهم ان هي فعلا اصبح في فيرشن ماشين شغاله، والكان اللي هي شغاله في الخلفيه، ودي دي مسج بتاعها. يعني انت لو بصيت هتلاقي كل الاوت بتاع الكانال دي مسج. ان شاء الله في المره الجايه هشرح ازاي انك تقدر تستخدم الكانال دي عشان تكومبايل الكانال موديول بتاعك، وازاي تبدا تست فعلا السيستم كله عن طريق الكانال موديولز دي.